موعد عرض مسلسل العربجي الجزء الثاني. هاي تفاصيل الحلقة، حطوا لايك وتعالوا. مسلسل يلي حقق شهرة واسعة على مواقع التواصل الاجتماعي وعلى قنوات التلفزيون في موسم رمضان 2023، واللي بيحكي عن قصة عبده، الشخص يلي انظلم والتعن شرفه وبينقتل مرته وبيتهموا بشرف بنته وبعدين بيقتلوا بنته حرق. هذا الشي كله أدى انه يطلع عبده الوحش يلي جوات عبده وينتقم من الكل. عبده ما بيسكت عن الظلم. راح ينعرض الجزء الثاني من مسلسل العربجي بموسم رمضان عام 2024، وكمان راح يكون من بطولة باسم ياخر وسلوم حداد ونادين خوري وديما قندلفت وحسن يلي ما بنعرف اسمه. قديش متشوقين من 100 لهذا المسلسل؟ أنا الصراحة والله متشوق كتير كتير. وشو بتتوقعوا الأحداث اللي راح تصير مع عبده بالجزء الجديد؟ هاي الأحداث، يلا باي.